هاي مرحبا بكم مرة أخرى. دونك في l'exercice numéro 4 هذا باش نشوفوا comment tracer la courbe de f à partir من التابلو دو فارياسيون نتاعها. دونك أول حاجة عطاك لهنا دوني. شنو هو الدوني هذيا؟ قالك f دي x sur x هي موان 1 في الفالور absolue دي x tend vers plus infini. اش معناها فالور absolue دي x tend vers plus infini؟ معناها x tend vers plus infini و voisinage de moins l'infini زادا x tend vers plus infini ولا x tend vers moins l'infini. دونك وعندنا f دي x moins plus x معناها moins x تعطينا moins 1. كان نعمل رابيل يقول لك اذا كان ليميت في الاكس تون فير لانفيني معناها بلس ولا موان دو اف دي اكس سور اكس تعطينا ا ومن بعد نعملو ليميت في الاكس تون فير لانفيني دو اف دي اكس موان اكس تعطينا ب. شو نقولوا لهنا؟ الوغ la droite delta d'équation y égale à ax plus b et asymptote oblique à la courbe de f au voisinage de إما plus إما moins voisinage de l'infini. هذا هو الرابيل. دونك عندنا لهنا عندنا asymptote oblique. شو نقول لهنا؟ la droite delta d'équation y égale à combien؟ هذه ال a وهذه ال b معناها moins x moins 1 هي asymptote oblique à la courbe de f au voisinage de quoi؟ de plus l'infini et au voisinage de moins l'infini معناها زوز. توا نبداو نحلو ونشوف شنو عندي في كل بورن. دونك نشوفو ترى شنو عندنا في كل بورن. دونك هذا نهبطوه لوتا طريف ونبداو نحلو في البارتي بالبارتي. دونك شعندنا لهنا ترى هذا ايش عندي اسيمتوت اوبليك. دونك دلتا لهنا y إيجال موان x موان 1 هي اسيمتوت اوبليك. اسيمتوت اوبليك بون اش تعطينا تو لهنا؟ هنا ني با ديريفابل هكا. هنا شنو عندي؟ دومي طونجونت ديريجي فير لو هو ولا فير لو با حسب اللوجيك نتاع السونس دو فارياسيون وحسب فير لو. هاو علاش فير لو؟ خاطر هنا موان 2 موان وهنا موان لانفيني. داكوغ دونك موان 2 بلس وهنا عندنا زيرو. اش عندنا؟ طونجونت اوريزونتال ديريفي سانول. ريت عندنا هوني نتعدى لا فيا تو لهنا ديريفي سانول معناها عندنا طونجونت كامله اوريزونتال كامله ديريفابل على خاطر هنا ني با ديريفابل مي عندنا دومي طونجونت حسب لوجيك لهنا اش تلقاهم زوز ديريجي فير لو. باش نقولوا علاش موان 1 موان هاني موان انفيني وموان 1 بلس هاني بلس انفيني معناها زوز ديريجي فير لو زوز عندهم نفس السيني موان انفيني بلس انفيني معناها عباره دومي طونجونت ديريجي فير لو اغوش و ادروات معناها فوق بعضهم. باهي نتعدى لهذيا تو 3 1 طونجونت هوريزونتال ديريفي سانول وهنا اش عندنا؟ عندنا اسيمتوت y إيجال موان x موان 1 اسيمتوت. دونك لاسيمتوت هذه اول ما نبدا نصورك لاسيمتوت اوبليك هذه كيفاش نصورها؟ تابلو صغير هكا اكس يكريك وناخذ دو بوان روماركابل. شوا اربيترير بالنسبه لاكس تختار زيرو مثلا تطلع لي كي تختار اكس يقال زيرو تعطينا موان 1 كيما باش ترسم دروات في البروميير اني سيكوندير. ونختاروا مثلا اش تعطينا تعطينا موان 2 نعوض الاكس بالان تعطينا موان 2 كان نجم نعوضها بالموان 1 تعطينا زيرو كيما تحب. باهي هذه كيفاش نصور دروات. دونك فيت في نعمل الروبير نتاعي هذايا الروبير او يجي او اي جي. دونك عندنا الدروات نتاعنا باسون بار 0 موان 1 ويني 0 0 موان 1 معناها البوان هذا وشنو اخر والان موان 2 موان 2 عند الدروات نتاعنا تتعدى منا. دونك نصورها بوانتي ويني نجم نكملها لهنا. رينا هذيك الدروات دلتا d'équation y égale à moins x moins 1 au voisinage de plus infini. هذا voisinage de plus infini وهنا voisinage de moins l'infini.
دونك نشوف توا لي زيليمون الاخرين نصورهم لهنا وبعد نصور الكور. معناها الكور تتصور في المرتبه الاخرى بكل. تنجم تكون قبلها شنو؟ قبلها لي برونش بارابوليك، خاطر الكورب كي نصورها نحط لي برونش بارابوليك. برونش بارابوليك تصوروا في الاخر، برونش بارابوليك ديريكسيون او اي ولا او جي ولا دروات ايغريك على اكس. بون موان 2 ان دومي. ويني موان 2؟ هذه موان 2 وهذه ان دومي. شعندنا غادي؟ عندنا فيرتيكال ديريجي فير لو وعندنا اوريزونتال هكا وانا عندنا هكا. دونك الكور نتاعنا باش تلصق هنا وين تمشي تو؟ تمشي للاسمتوتوبليك. ريتها؟ من بعد باش تلصق هنا في الاوريزونتال تطلع لفوق ولا باش تطلع لفوق؟ وين تمشي ل 0 2 0 2 تمشي لهنا. عندنا طونجونت اوريزونتال تلصق لهنا هكا تمشي وبعد تهبط وين تمشي؟ عندنا في الان موان 3 1 موان 3 1 2 هنا عندنا طونجونت فيرتيكال ديريجي فير لو هكا. معناها باش تلصق هوني وتطلع لفوق. ريتها؟ أنا مشيت بعد هنا باش تلصق لهناك كيما لصقت هوني باش تلصق لهنا وتطلع لفوق. وين تطلع؟ تبع في 3 1 3 1 2 3 1 هنا عندنا طونجونت هوريزونتال. معناها باش تطلع لفوق لهنا تحط لها الساعة اللي في متاعها وبعد لهنا تنظر لهم الاثنين وعندنا هنا تقص لاكس دي زابسيس وهنا زاد تقص لاكس زابسيس. دونك بعد باش تهبط باش تلصق هنا طريف وين تمشي تبع لاسمتوتوبليك هكا ولا؟ معناها باش تلصق هنا طريف هكا تقص لاكس زابسيس بطبيعتها وتمشي وتتبع في الاسمتوتوبليك. كاو هذيك هي الكوربة. معناها تبعت لي زيليمون تاع التابلو دو فارياسيون وبعد صورت الكورب. إلى اللقاء في الإكزرسيس نيميرو 5. السلام عليكم.